Preuve d'ingéniosité agricole humaine, l'oasis a été modelée par l'homme depuis la nuit des temps grâce à l'eau. L'oasis saharienne se trouve généralement au sud-ouest de la Tunisie, précisément à Nefta et Kébilie, et elle a comme produit phare Degletenour. Comme on trouve aussi l'oasis montagneuse, un peu plus au nord, notamment à Midès. واحد 10 21 واحد 50 واحد 40 كل قدير وقدر الماء طايا كان بالقدوس طورت الواحة بالنظام اللي متعارف عليه في العالم اللي هو الواحة ذات ثلاث طوابق الطابق العلوي اللي هو النخيل والطابق الوسط اللي هو الأشجار المثمرة أو الزيتين وما شابه ذلك والطابق السفلي اللي هو الخضر والأعلاف نجم نضيفه الناس كل تتكلم هي في الحقيقة على ثلاث طوابق لكن نجم نضيفه طابق رابع اللي هو الطابق المتحرك أنا نسميه اللي هو تربية الماشي لأن هذاك حتى هو هذاك كي يدخل في الواحة عنده قيمة كبيرة من ناحية زيادة في الإنتاج ومن ناحية خاصة السماد العضوي ومن ناحية استغلال الفواضل وكل L'homme a développé aussi des outils de travail considérés aussi comme modèles ingénieux utilisés depuis des siècles jusqu'à nos jours, comme si on ne pouvait pas les remplacer. Multiples civilisations qui sont passées par la région ont bien contribué au développement des oasis, vu la multitude de leurs expériences ainsi qu'un mélange social et culturel lié directement à l'oasis. Avec le temps, l'oasis a bien régi la vie des gens, leur nourriture, leurs meubles et leurs habits, d'où l'environnement quotidien est originaire de l'oasis. يظل عندنا اللفت والخضرة ننقي منها الحشيش ونقلع الخضرة نهز نبيعها في السوق ونبيع اللفت ونبيع السليكو ومعدنوس وكرافس وكل شيء لي سبيس معناها لي فاريتي معناها لا بيوديفيرسيتي موجودة انا ما لازم نحافظ عليها احنا الواحد ديما هذه كان مغرس على النخل ورمان وكرم وزيتون تعرف اللاحة العرب وكانوا يزرعوا فيها معناها خضرة ولفت وجميع الغلل الفلاحة ذي ورثناها على جدودنا قبل ملي قمنا احنا قمنا في بلاصة فيها الفلاحة فهمت كيف هذيك علاش احنا جينا نفلاح ليش لارضنا احنا ما عادش ما ثمش ما عادش شبان صغار باش يقيموا توا كما اللي عندنا في البلاد ما عادوش يقيموا شبان صغار اما احنا ما لازمناش نخلوه ليش هذه حاجة خلاها لنا كنز جدودنا ما لازمناش نخلوه بها وبالتالي هاك اذا كان نحاولوا باش نرجعوا للواحد يلزمنا ما نرجعوش بالنخيل بركه ولا ما نرجعوش بالزيتين ولا بالمنظومه الوحيده ثقافه كامله تبنت على الاتجاه نتاع تطوير الواحه اللي هو شبه احادي احادي الصنف احادي النوع تعود واحه فيها نخيل واشجار مثمره ولت نخيل برك وفي عود نخيل بركه ولت دقله برك دقله نور برك معناها مونو كلتير مونو فاريتا باه شنو اللي لزنا للشيء هذاك؟ مش المواطن ومش الواحد المشكل في ظروف وخاصة ما يعبر عليه معناها من السوق وهو اللي ما يخليش المواطن تو الفلاحين بعض الفلاحين وقت اللي تحكي له على الأصناف خاصة الأصناف اللي كانت متداولة والمعروفة كأنك تحكي له على أولادها معناها يحبها لكن كي تمشي تقول له أزرع منها أرجع أزرع منها علاش باش نحافظوا عليها يقول لك يا اخي المردوديه الاقتصاديه نتاعها معناها ما تسمحليش في ظروفنا الحاليه اني تكون معناها عندها قيمه
حتى ولو نرجع نرجعك ايبا باش ناكل منها انا ولا نهدي منها لاصحابي ولا، لكن يتجبر باش يمشي في الاتجاه اللي هو السفينه اللي هذا الناس كل اللي هي سفينه ضغوط السوق. اذا كان الفلاح ما يوصلش باش يبيع ويدخل فلوس الجيبه وعايش عائلته وكل شيء باش يولي غادر الواحد، فهمت ولا؟ وذاك علاش لازم ينوع ويحافظ على هذه التنوع البيولوجي عنده، ولكن خاصه يتاقلم مع الاقتصاد السوق هذا اللي داخل والعولمه. الفلاح يعني اذا كنت خارج السلعه نتاعه يوحل ما يلقاش كيفاش يروجها، والتكاليف فهمت لا اكثر من المدخول، والنتيجه هي كون برشا عباد ولت تبيع في الغيب نتاعها وتهاجر، وهاو برشا حوايج نشوفوها قدامنا فما غيب يبس تستن خدامه غاليه ولا ولا الله يصل له وما تصور شيء. برشا ناس غيب هملت وبرشا غيب كان يملكها واحد بركه ولا يملكها 12 واحد 15 واحد. قبل كانت الناس تخرج من ديارها الفجر تروح في الليل نهار كلها هنا في الواح، حتى من غدا يجيبوا لها في الغابه نتاع كل شيء. تو ما عادش الارتباط الكبير وكل شيء، ولكن لازم نحافظوا عليه، لازم معناه برنامج كبير. حتى الى ان جاءت هذه المنظمه العالميه للتغذيه لفوق وفوق منها معناها الامم المتحده جابوا برنامج اللي هو معناه كيف يمكن معناه المحافظه على حوايج تاريخيه تراث كبير باش يندثر في العالم اجمع، فهمت لا؟ وهو الوحيد واللي صمد على مرة العصور. اختاروا تقريبا شي 7 ولا 8 مناطق، شيء في البيرو شيء في ما نعرفش وين، وجوا هنا في افريقيا الشماليه لقوا الواحات هي احسن مثال. فما بعض مقاييس صعيبه ياسر محسب الربي باش معناها لقيناها موجوده في الواحه التاريخيه نتاع قفصه، هي كونها واحه اولا قديمه، ثانيا مازالت محافظه على التراث نتاعها في التقاليد والزراعه وغيره كذا، وثالثا تداولت عليها حضارات وحضارات اللي هو مش موجود في بلايص اخرى كل شيء، وفما حوايج معناها تقاليد واساليب اللي هي معناها من الاف السنين ومازالت تو تمشي قبلها، ولت معناها هي باش يعتبروها كنموذج يحتذى به. وبدأنا معناه أولا بالدراسات، فما الدراسة أشفاها الوحدية كيفاش تخدم كيفاش كذا أشي مشاكلها أشني الحلول، هذه حاجة من ناحية الفنية. وشني العراقيل خاصة العراقيل شني عراقيل الماء أولا العقار الإرشاد الفلاحي القروض ثم ترويش، ثم بعد عندنا الجانب الثقافي. ثقافي شنو؟ عندنا تراث كبير مع الواحد، مثلا هذه اللي كنا نحكوا عليه كيفاش الاساليب هذه لازم تبقى. ثم الانواع نتاع الغله زاد كيما نقولوا احنا في الزيتون عندنا الشمشالي عندنا الزرازي عندنا الوسلاتي عندنا كذا الرمان قلت لكم عليه يجي 7 ولا 8 انواع لازم هذه تحط كلها في كتب. Ce système ont des valeurs particulièrement importantes non seulement du point de vue sécurité alimentaire, ils sont extrêmement importantes du point de vue de la biodiversité. Il y a une connaissance locale de gestion des terres, de gestion de l'eau, des animaux, des plantes, des pestes qui sont été développées autour de ce système et que les paysans pratiquent et continuent à pratiquer, qui sont de grandes valeurs non seulement pour le passé mais aussi pour l'avenir. Nous travaillons aux trois niveaux. Au niveau mondial, c'est la labellisation comme patrimoine mondial de ce système. Par exemple, les oasis de Gafsa en Tunisie est un patrimoine mondial d'oasis, mais aussi un patrimoine national pour la Tunisie. Au niveau national, nous travaillons avec le gouvernement, avec les institutions locales, les institutions nationales, les institutions régionales, pour voir comment le développement agricole pourrait être bénéficiaire pour ce système, mais surtout comment on pourrait éviter que ce système disparaisse dans leur contexte actuel.
Au niveau local, nous travaillons avec les populations locales pour valoriser leurs produits, pour labelliser les produits locaux avec le titre de patrimoine agricole de ce pays. Et nous essayons de promouvoir, en quelque sorte, l'accès au marché pour ces produits. Nous travaillons avec les populations locales, nous préparons les plans d'action, comme ça a été le cas de GAFSA, et ces plans d'action sont mis en œuvre par les populations locales, par le gouvernement, par les institutions locales, avec l'aide financière qui viendrait, dans ce cas-là, de FIDA ou de l'AFO ou d'autres institutions mondiales comme Fonds Environnement Mondial. Avec le temps, l'oasis est devenue menacée par les changements climatiques, le manque en eau d'irrigation et l'abandon. Pour faire face, le CIPAM intervient. طعمك ماهي الحقلة كان ريق الأحباب يا عرجون الدقلة يا عرجون الدقلة يا عرجون الدقلة يا عالي العتاب